والله الا عزيزه وغاليه بالله، والله الا عزيزه وغاليه بالله. اقسم بالله. يمينا بالله الا عزيزه وغاليه، والله الا تاج راسنا. اقسم لك يمينا بالله وحجي حرام عليا الا تاج راسنا وعزيزه علينا، اقسم لك بالله ولادك في قلبنا، ولا انتقدناك راه انتقدناك المصلحة ديالك، اقسم لك بالله. وهذا النهار عندنا العرس، هذا النهار عندنا الحفله، ونتمنى ان شاء الله الرحمن الرحيم ان الله تعالى وتبارك يفرج على هاد الوليدات، ويكون العيد عيدين، ويكون العرس عرسين، ويجمع الله الشمل ديال هاد الاسرة هذه يا رب العالمين. امين، اللهم امين. وما يجعل اخر الاحزان. والله العظيم الا قلبنا ضرنا، ولكن اليوم الحمد لله شفناهم تجمعوا، شفناهم تلموا، وشفناهم انهم تعانقوا، وحنا كاملين تعانقنا حنا ولادهم. والله ما نبغيو الضرورة لشي واحد، والله العظيم الا عزيزه وغاليه، والله العظيم امي نعيمه راه بلا بك ما كاينش اليوتيوب، اقسم لك بالله والله عزيزه وغاليه. وكنتمنى من الله تعالى وتبارك يفرج عليك وعلى وليداتك وعلينا وعلى الجميع يا ربي. الله يبدل، الله يبدل، الله يبدل، الله يبدل، الله يبدل ما حسن، الله يبدل ما حسن، الله يصلح الاحوال يا ربي، الله يصلح الاحوال، الله يصلح الاحوال يا رب العالمين. يا ربي تالف القلوب، اللهم انت تعالى تالف القلوب يا ربي، تنزل بزولة الرحمة. وهاد الوليدات يا ربي نشوفوهم اليوم ان شاء الله خارجين، ونشوفوا داك الدري زياد كيلعب في الدار ديالو مع خوتو ومع ولاد اختو ومع ولاد عماتو ومع ولاد الجامع يا ربي، ونشوفوا الخواتات مجموعين، والله يصلح الحال ويصلح داك البان يا رب العالمين. امي نعيمه اقسم لك بالله الا بحالك، بحال فاتحه، بحال بديعه، بحال ام زهره، من فوق راسنا كاملين، والله ما نبغوا لكم شي حاجة خايبة. وسمحي لينا، وسمحي لينا، انا غير مول القديد، انا غير مول القديد، انا ام نعيمه، ام نعيمه الحبيبه. قديد خانز. ام نعيمه. لا والو. ان شاء الله باذن الله، اكيد. لا والله لا والله أكيد. عزيزه علينا، الله يطول في عمرها، راه عليا نورت اليوتيوب. الله يهديك، والله ما درتو تصويرتي لا طلعتوا لي، لا طلعتوا يا والله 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 تنديروا تصويرتك بالله، والله تنهضروا، والله ما جبدناها والله وكتكذب. نيسان. كيفاش كتقول لها؟ لا حول ولا قوة. نتمنى يا ربي اليوم تغنيها ليا ويخرجوا الدراري يا ربي. يا ربي يا ربي يا ربي. ايامي امي نعيمه العزيزة ايامي. ما قدانيش. انا من الاخوة والاخوات. الله يحفظك. من نعيمه الله شارك يطول معها في عمرك. الطعام وشارك معها الكلام وغرنا الشيطان، وفعلا ضربنا فيها، ما نكذبوش على الله، ضربنا فيها. وانا راه قلت الله يجعل مع قلبك قلت له سميح. ديني عند امي نعيمه، تقدر تدور فيا. لا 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 والو. نسامح قلبك مع امي كبير. نعيمه. ساعة ما ردتها ليش لا فيا اسمعني. قلب كبير. ايوب ايوب. والله. الحاج اللي جا من العمرة، امي زي امي زي. لا هذيك الكلمة د الحاج باش لا تعيط لي سمحوا لي. نقول انا كنهضر على ماشي. لا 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 دعيت حشومه امي نعيمه، ويلي ويلي ويلي، لا دعيت بحال دعيت والديا، ويلي حشومه، ويلي امي نعيمه، والله حشومه، والله ما جيت البال. انا بات نهار 22 الشكاية. الله يسامح علينا. هي كاع ما كتبغي تشكي. لا والو. لا لا والو، والله شوف راه قلت. اشوف اشوف هادشي كنشهدوا ليها. الشيء هذا قسم بالله لا شكيت به وشكيت به عند الجدارميه. ناري كنتي قفرتيها. شكيت به ومشيت انا وزهير وخرجت لي الشكاية وعيطوا لي جدارميه، قالوا لي دابا السيد عاد وصلوا، قلت لهم الله يهنيك. الله يسامح. ما عنده ما وما عرفنيش درتهاش. دعيته ما والله عرفنيش ما دعيته. درتها انا، ديك التصويره والله ما ديالي، ما درتهاش. غادي ثاني نهار الاثنين ملي خرجتي ب live. أمي نعيمة، انا كنفهمك. شوفي. قلت له انا ما نشكي بزا واحد، صافي صح، خاطري برد. عارف اني ما كندعيش، شادين عليا باش هما كيلعبوا عليا، عارف اني ما الله كندعيش. يسامح دابا عسى. امي نعيمه القلب الكبير. واش الدار؟ واش عقلتي عليا بعدا ولا ما عرفت عقلتيش عليا امي نعيمه؟ نقول لك يا وليدي قالتك. ياك. ان شاء الله ودي. انوار ولد الشيخ. يا امي نعيمه، وما عمرك غنيتي عليا امي نعيمه. ان شاء الله. ايه واش درنا عليك امي نعيمه؟ من يخرج زهير مرحبا بكم ان عندي. شاء الله ان شاء الله امي نعيمه، الله يخطيك، الله يحفظك. انا نقولها. ان شاء الله. صاد ديال السوق وحنايا المعالق تناكلوا. ايوا بصحتكم. ها صافي، باللي بغيتي ديريه ديريه. ربي يخليك. صافي. شوف انا ما اسمعيني. تيبقاش فيا الانتقاد، الانتقاد ما كيبقاش فيا، كيبقى فيا ملي كتسبوني. لا لا. نعم صحيح. الانتقاد باش لا، تقولوا صحيح. انا سامحاكم دنيا الله يطول واخره. عمرك انا. وامي نعيمه وامي نعيمه وامي نعيمه. امي نعيمه ملي كنكون كننتقدك والله ماشي من القلب، عزيزه وغاليه. خصو باش يطلع. لا عزازين عليها احنا حق الله والله. والله إلا تعزاز عزاز علينا. والله تعزاز، انا عارف. حق الله لا. والله تعزاز عليك بالله. ومكسر الحاج. الحاج ويتي. بوك ديده. الله والله الا عزيزه. وامي نعيمه، شتي انا تنعقل على واحد ال geste، وامي نعيمه. كتفرج، انا كنقول ودي بسطاح. نقول هذا ايوب اللي كنت كنعيط له في التليفون كيبكي معايا. ودي بسطاح امي هذا نعيمه. ايوب. ما كندخلش غير في السطح. كنقول لها ودي بسطاح امي، ودي راه كيف السطح، ها السطح غير يطيح عليا. وتيهضر بجداره واستحقاق، تقولوا انتم هذا الشيء عاري. انا وكنقول هذا هو ايوب اللي كان عندي، كنت تنعيط وتنشاور معاه، تقول امي انت انا في البلاصة الفلانيه، انا في البلاصة، نسيف عليا يا خوتي في دقيقة وشوفوا دابا حنا مجموعين الحمد لله، والقلب سميح والقلب صافي والقلب صافي وقلب سميح. والله العظيم بالله الا كنا كنتقاتلوا على ود هذه اللحظة هذه، والله العظيم الا كنا كنتقاتلوا. دابا المشكلة امي نعيمه، كتعرفني كنصحك، الحاج اللي كيقول لك كينصحني وانا كنت كنصحك. يا صافي. والله الا كنت كنصحك بالله. انتم عمركم كله كتنصحوا. ضروري شوية. عمرهم كله كينصحوني، كيوضحوا في live، كنوضحوا الزبلاويه. لا حاشا حاشا. حاشا حاشا. حاشا حاشا. والله. حاشا. كتجيبي ديك الغناء تقول لي لاصقي هذه مع هذه كتجيبيها هي. ايوا راه نعيمه البدويه، راه سماوها نعيمه البدوية غير هكاك ولا؟ هانتم انا غنغني عليهم دابا واخا كيضربوا فيا. غني لي العوار، غني العوار. حاشا. ها ايوب مول الابيض وهذا وين القلب اللي مغيض. ايوا انتم ايوا. يا راه الحاج لا يخطيه وكي دايرة الجلسة بلا بيه. ايوا. يا امي نعيمه شي اغنية. فريد. شوية باش المجموعة الحاجة نعيمه. المجموعة ديالنا كاملة ان شاء الله. المجموعة المجموعة. نغنيو ان شاء الله ونتجمعوا. ان شاء الله باذن الله تعالى. ان شاء الله امي نعيمه. حلقة شوية ديال الطاقه. ان شاء الله ان شاء الله باذن الله. متابعينا الاوفياء، شكرا لكم، وهذه لحظة زوينه، الله يكبر بكم، شكرا. هكا اخي، هاك هو تليفونك. انا عطيته لك بلا هذه. والله ديت البلا ما كنتش نعرف شنو. ايوب. تبارك الله على المتتبعين ديال ايوب لايف، وتحية ليه كبيرة وكبيره بزاف. بو حميد راه كان العشرة القديمة والشيطان. والله يكبر به. كتعرفني ابو حميد. ويخلي له شركنا عائلته الطعام. صغير وكبير. وسمح لنا ومسامحه. المسامحة كاملة، كنسامح الدراري والله إلا نهار كبير كاملين. ما يتسامحنا الله مع أمي يكبر نعيمة. بكم اخوتي، والله يتابعكم الخير، والله يوقف معكم الخير ويخليكم لينا طول الابد. وكل من دار شي كلمة ولا غلط ولا كامل، احنا المغاربة كنغلطوا، ولكن الله يجعل القلب سميح للجميع. آمين. خارج المغرب وداخل المغرب، ودعواتكم معنا اخوتي، والله يكبر بكم. وتحية كبيرة وكبيره بزاف اللي كان السبب في الصلح، وتحية ليه كبيرة. وداك الشيء اللي فات الله يجعل القلب سميح للجميع. الله يحفظك ابو حميد، شكرا لك بزاف ابو حميد، الله يحفظك.